الزول الأول مرحبا يسوان. السلام تيريم بخير تيريم كنت تبغى الساكن نخدم كنت يدنينا يضلي نظرت ديضلي في لي رياكسيون قلنا بريما الساكن سيد نخدم نوفو فورما هذا جديد مفهم سور لي ميم باز كو لي فيديو نخدم شاك جور في لاكتواليتي مي الساكن نهضر في اون سوجي في نخمم نخدم بيلون لا سيزون جو بونس تكفى sur presque tous les points ما عاد نهضر كان في خلال لي بوين دي قيمن ايني انا لا ديسونت ايني انا نغلو مي عاد نهضر في البيلونس كو ساكيني دي شامبيونات دزاير لي زيكيب شامبيونات دزاير اي غر بور اون سامبل ريزون باش هاد نولي سكي ريالمون لا جي اس كا سي لا بير ايكيب نغم كيف نتولي سي اون ايكيب ديكلينونت مليح مليح انا نخدم لا سيزون الا قل انوالي ذا شو خدمنا ريالمون لي ريزولطا ذا شو ديت مدن ريالمون لي ريزولطا اي لي زيكيب غيني خاطر ثورا نوالي الكلاسمون نوالي لو بيلون ليوت ليكيب نسنات لانفستيسمون ينسى شحال تمود انا وضر لا كونكلوزيون دونك فيديو نزرر شحال طوف مي نسيي كوميم كوم دابيتود نسيي ني لي بريسي ني لي ديريكت يخرا الشغل اما كان الكلاسمون في الكلاسمون سكو ساكيني pour le moment 36 journées que tu as fait مازال سين لي ماتش مازال سين لي ماتش لا جاسكا ومتقي من جو بونس 3 لي ماتش بيسك ساعه ماتش ان ماتش دو روتار نورمالمون دونك 3 لي ماتش دقيق من الكلاسمون مالت نولي لي زيكيب جو بونس لا فيبليس ان شامبيون نغي لا فيبليس ان شامبيون يغني 20 كلوب نهضر في لا كيستيون 20 كلوب وما نولي سنة ثينغورا نورمالمون تلعب انت لا بريمير ديفيزيون ماشي افيك تو لي ريسبينز ما نسوا افيك نيمبورت كال ايكيب ري كلاسين ما نولي سكيك دا نولي البرج 17 بوين سكيك دا 28 ديفيت سور 35 ماتش خسرن 28 ماتش البرج خسرن 23 ماتش دونك سور 35 ماتش ربحن 5 ماتش سي كوميم سي عند 17 بوين quand même normalement voilà كادني في لي زيكيب اللي لعبنا في غلو باسكو سيريوزمون نورمالمون شامبيون كيس ديباسي على 15 نو فوالا يديباسي على نيني 16 سني سمح سني 16 زعما تخدم من 20 كلوب سي كون ميم ذاين يسوها من مليح مي رانا ليا لو دو طابلو سكي نوز انتريسي نكوني انا في بلا جاسكي كلاسين بور لو مومون لا 6 بلاص بور لو مومون 56 بوين تي لي زيكيب إيغلان نزاتس مرة نطفل السي ار بي جو بونس ثني شامبيون سانز اوكان دوت مازال سن دو ماتش ساعه 5 بوين دافونس دونك هاد جيرين مليح اللي مدى دو ماتش هكا جيرين الديبلاسمون السطيف على الصوراي دونك مي تخمن لي دو ديبلاسمون نزرب بلا وين شامبيونا سي ار بي هضرات فلاس شحال يفردن وهضرات فلاس ميم ديال ديبيوت سيزون ستون ايكيب اي غاردين ليفيكتيف ناس نزرات غاردين ماشي ليفيكتيف نسن مي غاردين لي كادر نسن باسكو ساعان ذفير ان سبونسور يزمرنا دي يخلص لي صالير 200 مليون لي جوارني باسكو جو بونس لي جوار سي ار بي تو خلصون دونك خلال لانفستيسمون في الصالير لي جوار وليش لا ستابيليتي دان بوين دو فيو ستاف تكنيك باسكو ولا بريمير سيزون 1200 مدار عمراني بريكس عمراني دوما بري دوما يفدو لا سيزون هذيك فو لا سيزون هادشي يفدو هادي يروح هدا وين ثورا وايض جو بونس كو قابل يزمرات غاردين مي دي الديبيون لا سيزون ديزدون استخرن ثقل لا بوليتيك الفوتبول الجيري انا ماشي سي ولا جياسكا ميم السي ار بي كي بالك اسكو سي كذا لونا وين الدوبلي دونك دوبل شامبيون وغاردين راه ان اونترينور سور اون سيزون اثني سور دو اونترينور يس كونسومين كسكواز ابري لي ريزولطا دا شو بوين شامبيونا ا دو ريبريز ما بوين ثقيني ونزمير راه نزوير ايني كلان مي بوين شامبيونا سور لي ريزولطا افريكان جو بونس واش تخمن ديال لافريك وما خسرن عدان سور لو فيلم كي تدنا ديال لي بول نوثني لوبجيكتيف انسنسيال كان اون ايكيب كومبيتيتيف بور لافريك اش تاكيت واخذه مراكي بواس سوفي با دارد لي جوار الا ان طرافاي توخم سور 5 بالنسبه لي لا ميور ايكيب كوتي الجيريان دان بوين دو فيو لي جوار تسعه اكس عن لا كاليتي مي ça manque كنسيدنا دي لي غران رونديفو لافريك سي با اون ايكيب كي تيرين رونديفو دي غيني تكونفيرميتي مليح ونولى بلي مالغري ليفيكتيف يسعان
قومنا جيرين قومنا جيرين لي تروا كومبيتيسيون ا سيرتان مومون غادي كوب د لا ليغ كوب دافريك ولا مشي غاليين باقي ما سن شامبيونات سي ليفيكتيف نيز لازم انا جيرين مرات نهضر في الصيف جو بونس الصيف غير بحن يضلي ولا مشي تربح الصيف سي اون ايكيب عندها دوبوي شحال يقبونا التيتر اي ثني سور لا دوزيام سيزون عندها وتساوينا راه اوكان تيتر ساعه اون جون ايكيب نظرا ساعه اون جون ايكيب مي سي با اون ايكيب اكس خلعن مرض نوض لي مومون كرويال خاطر نهضر في السي ار بي ونهضر في لا جيسكا في لا جيستيون لي كومبيتيسيون puisque Steve FIFA, on va prendre l'exemple FIFA alors que la GSK la dernière fois c'est la réserve. Il faut savoir que la GSK depuis 2 saisons où خسرها contre Steve, elle a mis des Gwasagi, mais voilà Steve قوم جيرين كوب de la CAF. Alors غاليني دي البريمير تور la coupe de la CAF غاليني لي جروب la coupe de la CAF. قوم جيرين la coupe de la Ligue غاليني دي غنتيك contre تلمسان. Et l'argument il dit les supporters against et Louis dit t'avais un staff c'est une équipe jeune تلعب بالو c'est des jeunes joueurs donc on s'en fout نحروا لي titres نحروا لي les résultats à la fin ونحروا راه خاطر ما قال 11 ثنا ولا شي بوين مي انا ولي بلي لا ميم اناليز كاين كتواخذ من في ليكيب نستيف تورا اتس ديسباري مليح مرض نهضر في لا جي اس كا مرة نهضر في لا جي اس كا غادي ديسباريت باسكو لا جي اس كا سكواساكيني سي اون ايكيب جون نزاراتو الديبي دو سيزون ولاش انا ويك قمران بلي ليكيب كاع تروح بعيد دي جون جوار لا نكرا قارنك في المانتيان نكرا قارنك هكا نكرا قارنك هكا سي لو ميم كونستا كو ليكيب ان ستيف اوني داكور مي مال نولي بلي كوتي لا كاليتي ليفيكتيف لا جي اس كا سي ميو كو مليح كو ستيف لا كاليتي لي جون جوار نكوني ثلا ولاش لاك بوليتيك ني تقرض لي جوار خلال لي جوار لا ريزيرف امي ذا سكواساكيني ونولا لا جي اس كام كي تجيري لي 3 كومبيتيسيون كوب د لا ليغ كوب د لا كاف لا فينال اي شامبيونات سي لا سول بوين نوار عند الصروح نخيل لي بوين لا جي اس كا يستادنسل اي بريمي نوفمبر يروح شامبيونات بريمي نوفمبر لو كانت تبغي تربح 4 ماتش سور ا دوميسيل الكلاسمون هنا كيتشيلي هادي هنا لي دوزيام هادي لي تروازيام فوالا تلعب لا ليغ دي شامبيون افريكان سي لا سول شوز يتربح ليكيب نستيف سي تلعب لا ليغ دي شامبيون افريكان قبل مي سينو دان بوين دو فيو لو جو تيفيت لا جي اس كا بوين دو فيو دو جو بروبوزي دان بوين دو فيو لي جون كي تواد كارناس كواساكيني دي لا سيزون لا جي اس كا اريفون تيت مليح يعني ولا خير لي جوار يديروا دي لا ريزيرف كلاف تيتولار اي دان بوين دو فيو لي ريزولتا la GSK finit avec un titre, c'est pas le cas de Saoura, c'est pas le cas de Steve, c'est pas le cas de l'USMA, il investit des sommes مقارنة مليح ومازال هذا انفيستين دي سوم مقارنة مليح باسكو جو بونس با لافاني ميستن يا غورسون هذه يقيم لي برك روازي اللي لعب 6 جوار نساء يفا لور دوموندي دي انتيك دي جوار alors que recruting et mois de janvier recruting dès le début de saison mais وتلعبنا لا même pas une compétition africaine l'USMA قبل qui est un point ça va être difficile وتولي غير كيري جيري نشتني لي سالير بلا لا كومبيتيسيون افريكان جو بونس كو اتزيدي ان ديبي دو سيزون يزمر تلحو قرارا نفوس نتلحو يا يزمر نتلحو مي موت الحويره خلال شغل يزمر ننتظروا تي ليكيب باغيني بعدين كان 2 موا في 2 ايكيب تولي بلي سي دي ديسيبسيون توتال مليح سكوساكيني لمسيو كومام ليكيب كي فدان زعما دلوها من لامسيو يفو سافوار بلي ليكيب كي تو ديفوزين مليح لو ان تي في باسكو تو لي ماتش تلعب لامسيو ديفوزين تنيت اي لو ان تي في بلوس دو 28 ماتش سن ديفوزين دونك لي دروا تيلي لامسيو رايون لا بارتام قرانت اي المولوديه لي ريكروتمون ني ريكروتين وغندوك لي جوار نجي اسكاف كان 200 مليون واذا روح نجي اسكا روح نداك المولوديه كان 200 مليون ولا مولوديه مشي تبدا مي ان سيرتان مومون دي لا كوب دافريك سيتي كوميم اون ديسيبسيون ثم مقارن مليح ديجا مشي عدان الدوزيام تور سيتي ديفيسيل اي شامبيون دي انتيك سي لا ميم شوز سي با اون ايكيب دي بروبوزين خلال شغل لا كوب دو لا ليغ كيف غادي كونطا لوسما دون زان ماتش هكاكي فوالا سي اون ايكيب يكساوها من خاطر كاس كواساكين المولوديات في 100 سنه سونز اوكان تيتر سونز اوكون بيرفورمانس اي ليكيب من المولوديه يدي سكانن لو شيما ياغيني فيفد نهضر سي الشيما ياغيني ريكروتي لي جوار دي سالير
مقرن مليح بور على فان ليش شرط تخدم ديال السن لي جوار كاينين باسكو بالو يتولعب دي ستاد يتولعب راه 11 لي جوار ثورا يتولعب 22 جوار سون بريباراسيون فيزيك سون بريباراسيون تكنيك اون بريباراسيون تاكتيك اون بريباراسيون بسيكولوجيك كاينين زراتوك مي وكي مازالت ندير الكونسيبت ني معليش سي سون اتراك لاني دريمن خمس هي وناس ماشي يخلص يتنوث يخلي صار مي في كاس 200 مليون ذي لي كاس الكلوب اذا خلن لي فاكتور اذا خلن لا كونطابيليتي الكلوب تفكي راس 200 مليون دونك ما سيرتامون ما الترافيك يدس الترافيك هذاك دوجور باسكو نتولي الترافيك مي لي كلوب باغيني تسعى عندي دات مقرنه مليح وما كمل نسى الشيما ياكي دون اون اني 2 ans 3 ans الشامبيون هذه طردق et les clubs باقي vont disparaître يعني dans le football moderne c'est les loin la FAF c'est les loin la FIFA c'est les loin la CAF les clubs باقيين sont obligés de بدلوا الموديل ايكونوميك وذا كي تخدم لا جي اس كاس وساكيني مي تبدل الموديل ايكونوميك عندنا ولا خير لي جوار اغرو سالير يروحون اي لي جوار 30 مليون لي جوار سي دي جوار كي سون السالير نسني مشطوح لو سول بوين نوار اللي عندي تربح لا جي اس كاس سي ميم كي قيس لي سالير كي مشطوحين tu n'arrives pas à payer des joueurs خاطر ولا لا كريز ولا هنا ثاقين ولا شغل كاينين ذاك كان مرض نظره في البيلون ستاتيستيك الشامبيونات الكلاسمون لي ريزولطا لي زيكيب كاينين يمكن فغا يمكن بيرسونيلمون فغي غاردين الموديل ديال لا جي اس كا غاردين عندها لي جوار وسعوينات دي الصالير مقرن ديباسينا 100 مليون ديباسينا 50 مليون باغ اكزومبل لي صالير انسان رينوفلي لا كونديسيون ذا الكلوب راه تيديف كان ايفيدامون اي لا كونديسيون رينوفلي تي بارابور ميم لا بيرفورمانس مرض في كسكواسني ما رينوفلي دونك رينوفلي هذه هي على حساب الكلوب ما يوقف لا سوم نو كي ترينوفلي راه دي جوار اون فان دو كونطرا باغ اكزومبل ما دوموندين دي سالير 200 مليون شنو تنتقبر دارا مي اجوار نيكتا 30 مليون لي جواري الا قاصوا خلاصان فوالا يقد يفرو بروبليم كاينين كوفي غير غادي يسيون هذه طفل ليكيب الاستناد ذا شاف خدمه ثورا كاينه دا لي جوار كوم المولوديه كوم ميم السي ار بي ميم سي تولي لو ريكروتمون السي ار بي وتريكروتين على خير لي جوار السي ار بي تريكروتين 1 2 جوار او ديبي ودريكروتين السي ار بي ما نولي لا ديفونس نسن ما نولي نساق ما نولي le milieu de terrain ما نوري لي زاتاكون ليفيكتيف غراني سي ار بي ريكروتين 1 2 3 جوار سايو دي تو مي او ديبي السي ار بي وقبل ادفع ديال لا كريز تلست اون ايكيب لي جوارني لا لعبنا في المانتيان مش فاي سنوك لي جوارني لعبنا في المانتيان وغالن اون اني ابري بوين دو شامبيونا برام كيتن بوين ويدوقع المانا مي غاردين لي جوارني كلا لعبنا في المانتيان تا بروبليم ولا راك دوك سالير 200 مليون يقول لك دريمان صح دريمان سي سهلنا مشي نقال شوال مي لا جيستيون ماشي ديزونز دا جوار ناثو دا جوار لا جيستيون سي ا لون تيرم تجيري دا نيفيكتيف تجيري دا ان دو نا 3 جوار راك دي دوموندين لي صالير مقرن فوالا لا كاينين زمرد نيني نقول ثقيني ميد نهضر كان في لو بيلون في البيلون نسوق ساكيني وميدنو على فكره لي زيكيب خاطر ابري y a pas mal نزرب لي لا فان سيزون يا pas mal de matchs truqués oui يعني يفان مليح نتوريك لي زيكيب بارادو باغ اكزومبل لي زيكيب يقلانا لا 9 كود لا 15 بلاص تمدون لي بوين ويغينا كونسيرنون الميركاتو خلا لي جوار ناد ودنهضر راه لما تفقد لا ليست لي جوار اللي يروحن فوالا لي جوار كي ديو سنه كثوره ننظر في لسنا بريمي نبغى نزر لا ليست لي جوار يروحن باسكو سي لا بلوز امبورطون سي وذا يروحن اسكو ويكيديوسان زمرن اثنا روبلاسين ودنا قرار وزمرنا اثنا روبلاسين ديريكتومون نزمرنا كثوره ماشي دواك مي اسكو زمرنا دفكن لا ميم بيرفورمانس يدفكن الي ندي لي جوار يروحن فوالا لي جوار يروحن اسكو زمرنا دفكن لا ميم بيرفورمانس فوالا باسكو مرا ولي كايني لوسما ريسيف كان ان كونطرا تبوينا بنبوط توهمه مام ثورا لافاني ما يستنيا ثورا لافان دي لوسما
يبوي بنبوط سي جياسكا يفكيه سان سالير 200 مليون جور توت لا سيزون يتواليت يخدم دي زيرور مي سي انكرويابل اي سي لا بريوريتي نس غارديان دو بوت اثيا وير لوسما عندها الا ديجا ان غارديان زيما موش بونسي يخدم خدمه كني لاق الحال سي كوميم ان ريكروتمون شحال اوكين باز جو فوايي بيان كيني بنبوط بصح مولوديا نادر وحر زعران كيني ان اوت كلوب باكي مي ان داي ولاش ان غارديان سي خمم لا كونكورونس ابري مثلا حنا سي ماموش جو بونس لوسما خسرني لافير ان جوار كام زي ماموش و رامبلاسينا لا دون لو كوليكتيف لوسما ابري ايتا بتسلامي روحنا للسي ار بي سي اونيكمون لي يا دو نا تروا زيكيب كاين زعما كاين لي ساليرات خلصان لي سالير ميداك il CRB tire la concurrence il CRB je pense ودن غرارو تفاري مانيس هذه في مانيس مي توالي بلي سي ان جوار عندها صاب توت اي بارتي ان بو فيت مليح غير نتسالك ولا جياسكا اي لافونير ينس ديال السي ار بي كوني شنيني بصحتك ماشي وين ثورة تلعبنا لا فوتريكو بيان سور تلعبنا لا فوتريكو تلعبنا في دريمان تلعب ثورة لو فوتبول سي تين ايكونومي كيفاش ليبوك ني ثورة مثغل الزمرض مازالش قبل ليبوك ني عندها دي جوار راه كيلعب بطل سان اكزيست با لي جوار تلعبنا بطل وثقيني الهند نايزاس دول القاع وتلعبنا بطل ثورة الا تخلصوا مي نهضر راه في دريمان انا كيضمن لا ريس نهضر داف شغل لقينا شحال يبردن ند بلي تلاقي اون جيستيون تكتيك تكنيك دوض نوطرينور دوض تشعوض اون في دو روت الزات تواليض جوار كي ما تسالي غشاريه دي مود لي جوار لا ريزيرف جوار كي دون 5 ans دي لي تيتولار دي ليكيب بريمير دونك دي خديميك تواخذ من مليح مي ميم وين دوض لا ريزيرف استفكد لا شونس اذكريتي كينوك الموند كو كيرتي كيني السينا ديال لعبك استفكد لا شونس تاع مضو لونترينور هذا اسيف كلا شونس يلا فان اسما ديفين 2 3 ماتش كي دوموندي ان سالير مقور شنو تخلي ستارستين خاطي يصوب بعدين كي كيدي سولان بان انت هادي روح نزراتوك ثاقيني مي ان غران كلوب هذا قمت ان غران كلوب ولي جوار ما يتعب تسلم ادلالن 10 20 دي تربح الله جياسكا هيكيني نزرات مليح بغيت تثقر الله فيديو هيكيني ميد نهضر في البيلون ان بتي بيلون ذا مشطوح في لا سيزون هيكيني مازال لي ماتش مازال الماتش كونتر بلعباس مازال الماتش كونتر سكيكدا مازال لي ماتش شامبيون الجزائر ثورا كون وين كيت ولا من البيلون يغيني ما الا وين دنا انمتيد ما الا وين دنيو وجات با داكور انتيد يغيني يغي راين وين شاكين اللي برد ينيفغا فوالا سي كلير نت اي بريسي كان ودينا قيمه ديال هنا مي قالت هذاك ديال ديبريف من الماتش لاجياس كان ولي غانتيك لي جون غيني لا ريزيرف نولي خير لي جوال يكزمرنا داك الشمن دي ليكيب بريمير كون دينا قيمه ديال هنا ثاني مرتين